Bonjour chers élèves, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في هذه الفيديو اللي يلا دخل مرحبا به واللي باقي ما تابونا يدخل يتابونا ويبارطاجي القناه مع الاصدقاء ديالو باش هكا تستافدوا كلكم. دونك الحصه ديال اليوم كما كاينه في العنوان ديال الفيديو هي لا كونجيغيزون ان شاء الله. هذا المشكل ديال لا كونجيغيزون ما غاديش يبقاو عندكم نهائيا الا تبعتوا معايا هذه الطريقه وهذه الكيفيه ديال التصريف الصرف والتحويل ديال لي فيرب طريقه جيده جدا وقواعد غادي تضبطوها وغادي تعرفوا كيفاش تصرفوا لي فيرب سورتو في لي طون اللي هما كومبوزي المركبه. نبداو على بركه الله. غناخذوا كوم اكزومبل غنبداو بلي فيرب دو بروميير غروب. ناخذوا كوم اكزومبل لو فيرب manger. Donc manger c'est un verbe du premier groupe اللي كيتسالى ب مزيان. في لو بريزون la terminaison ديال les verbes ديال le premier groupe هي S, E. Je, tu, ou il, ou la elle. مزيان. فنو كاينة ONS. Nous, عندنا ONS. Vous, عندنا EZ. Il, عندنا ENT. Donc هذا le présent. Très bien. هذا le présent. مزيان. هذا le présent ديال le verbe manger. دوزو le futur. Donc E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Le futur شنو عندنا لا terminaison ديالو R. Donc le futur ديما كتكون عندنا R. ما تخلطوش ما بين le futur وما بين le conditionnel حيت le conditionnel كتكون فيه R. تبعوا معايا باش تفهموا الفرق وديما تبقاو تضبطوا وما تخلطوش بين لو فيتور وبين لو كونديسيونيل. دونك لو كونديسيونيل كتكتب بدو زين. ضبطوا الامور الله يرضي عليكم باش هكا ما تبقاوش تغلطوا. دونك جو ديال لو كونديسيونيل بلوتو الفيتور قلنا تلفت لو فيتور كنقولوا جو ديما كوم اكزومبل عندنا لو فيرب مونجي. جو مونجوري ار. العلامة ديال لو فيتور الأولى هي R. لا terminaison ديال لو فيتور هي RAI. Tu mangeras AS. Il mangera A. هذه je هذه tu وهذه il. Donc RAI RAS RA هذا لو فيتور. كذلك nous mangeront RONS, vous mangerez REZ, ils mangeront RONT, ils mangeront. Donc R هذه la terminaison ديال le futur. Très bien. غندوزو دابا لو كونديسيونيل حيت لو كونديسيونيل شنو هو لو كونديسيونيل ديال لي فيرب هو مزيج من لو فيتور ومن لامبارفي. مزيان مزيج من لو فيتور و لامبارفي. دونك نشوفوا لو كونديسيونيل شنو هو كيفاش كيتصرف. هادو قواعد عقلوا عليهم وعقلوا على الفرق ضبطوهم ما يبقاش عندكم مشكل نهائيا. لو كونديسيونيل كنقولوا جو مونجوري شنو عنده في التالي AIS زائد بيان سور الار ديال le futur. Donc le conditionnel هو مزيج ما بين la terminaison ديال le futur اللي هي R AI و la terminaison ديال l'imparfait اللي هي AIS. Je mangerai, tu mangerais, il mangerait R ديما RAIT RAIS RAIS RAIT. Donc conditionnel هو عبارة على مزيج ما بين le futur وما بين لامبارفي. مزيان. هادو حد الان حنا في الافعال اللي كتصرف بوحدها لي طون سامبل ما معاهاش لوكسيلير. ما كنلقاوش جوج حاجات حاجه زائد حاجه. ce sont des temps simples. les temps simples عندنا le présent le futur l'imparfait le conditionnel. هادو ce sont des temps. donc شنو هي la terminaison de l'imparfait L'imparfait ما فيهش R. قلنا الفيتور فيه R
l'imparfait plutôt le conditionnel كيجمع ما بين الفيتور زائد terminaison de l'imparfait. ها هي l'imparfait اش كنديرو كنحيدو ار ديال الكونديسيونيل وديال الفيتور وكنخليو هي لا تيرمينيزون هادي اي تي. ولكن شنو فو il كنديرو اي او ان اس. nous mangions كنديرو جي باش ما تقراش nous mangions vous mangiez il mangeait A-I-E-N-T باش ما تقراش كي كنديروا لها او. دونك هذه هي لا تيرمينيزون. فوالا A-I-E-N-T. دونك تيرمينيزون ديال الفيتور هي R-A-I R-A-S R-A R-O-N-S R-E-Z R-O-N-T. le futur كيتميز ب R R R R R A S A O N S E Z O N T فعل avec S. le conditionnel هو مزيج من لا تيرمينيزون ديال لو فيتور اللي هي R زائد لا تيرمينيزون ديال l'imparfait. le conditionnel présent اللي هو ان طون سامبل مزيج من لا تيرمينيزون ديال لو فيتور اللي هي R زائد AIS ديال l'imparfait. donc نرجع لو conditionnel. je mangerai, tu mangerais, il mangerait, nous mangerions. donc هيا R زائد IONS نتاع l'imparfait. vous mangeriez RIEC نتاع l'imparfait. il mangerait عندي R نتاع الفيتور زائد IAIENT. je mangerai, tu mangerais, il mangerait, nous mangerions, vous mangeriez, il mangerait. عفوا AIENT. il mangerait. R ديال الفيتور plus la terminaison نتاع l'imparfait. مزيان. دونك شفنا البريزون شفنا الفيتور شفنا l'imparfait شفنا الكونديسيونيل. دابا نكملو غادي ندوزو لواحد الحاجه اخرى اللي هي مهمه. شفنا كوم اكزامبل هذا لو فيرب مونجي طبقنا عليه لو بريزون لو فيتور لو كونديسيونيل و l'imparfait. دابا غادي ندوزو لواحد لي 3 فيرب اللي هما important primordial intéressant اللي كيتستعملوا وكيتصرفوا مع لي طون كومبوزي. سورتو عندنا نهضروا على être و avoir لي دو فيرب اللي كيمشيو لي زوكسيليير اللي كنهضروا عليهم اللي كيمشيو مع être ومع بلوتو اللي كيمشيو مع لي فيرب. دونك عندنا لوكسيليير être و لوكسيليير avoir. هادو هما اللي كيتصرفوا بهم جميع لي طون كومبوزي. passé composé, passé antérieur, futur antérieur, conditionnel passé, plus que parfait. Donc هادو ce sont des temps composés. هادو اللي شفنا دابا هاد الفيتور présent l'imparfait ou le conditionnel ce sont des temps simples فيهم حاجه وحده. par contre هاد les verbes qui sont composés كنلقاو فيهم l'auxiliaire plus le participe passé du verbe. هاد le participe passé du verbe الا ما كنتوش عارفين شنو هو راه يستحيل تعرفوا تصرفوا les verbes passé participe passé du verbe. chaque verbe عنده ان participe passé واحد كيتصرف فيه واحد فقط. في الصرف والتحويل في لا كونجوغيزون الا مشيتوا لهذوك لي ليفر اللي فيهم لا كونجوغيزون فيهم الصرف ديال لي فيرب غتلقاو ان لو participe passé ديال لي فيرب كلهم كيكون هي واحد. par exemple le participe passé ديال le verbe manger هو manger كتكتب ب accent. هذا هو اللي كيخدموا به جميع لي طون كومبوزي اللي فيهم l'auxiliaire plus هذا اللي سميتو le participe passé. très bien. donc عندي être وعندي avoir. الا ما كنتش كنعرف نصرف هاد لي فيرب هادو
في جميع لي طون. حيت شنو هو لو طون كومبوزي؟ هو مزيج من هادو، سوا هذا ولا هذا، اللي مصرفين سوا في البريزون سوا في الفيتور سوا في الباسي، mais plutôt soit في الكونديسيونيل سوا في l'imparfait plus le participe passé du verbe. دونك الحصه الجايه ان شاء الله غادي نكمل لكم على كيفاش غادي نصرف le verbe manger comme exemple في les temps qui sont composés, les temps composés. دونك بارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم، كنتمنى لكم التوفيق، وهذا الفيديو راه مهم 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 غينفعكم بزاف. الى الجزء الثاني ان شاء الله.